زويل فريقه من صفاقس، من رابطه الجنوب من صفاقس. الفريق هذا ان شاء الله جديد ومش يكونوا بنات للمنتخب نحضروه، ان شاء الله يكونوا في الجنوب، يكون من احسن عناصر، وان شاء الله اللي فيه الخير بقرب. قداش يتكون الفريق؟ هو فريق الوطني هو؟ هذا فريق صغر نحضروه للمنتخب. قداش يتكون؟ كون فوق من 22 طفل عندنا. من صفاقس ومن من صفاقس، من الشابة، من جبديانة، من الحامة، من جربة. وانتم تو في تربص في جربة؟ تربص باش نعملوا يوم الثلاثاء نكملوا ان شاء الله. نحبوا نشكروا سي شكري، بارك الله فيه، من جربة، حضر لنا الظروف وعمل لنا كل شيء، وبارك الله فيه، نشكره جماعة جربة. فيصل الحصيري، مستشار فني لرابطة الجنوب تابع الجامعة التونسية لكرة اليد. كان تحكينا عن الفريق نتاعك. والله هذا منتخب جهوي صنف فتيات مواليد 2008، دعما لسياسة الجامعة التونسية لكرة اليد، وهي النهوض بالبراعم والمنتخبات الجهوية باش نحضروا القاعدة للمنتخب الوطني. قمنا بالتربص هذا وبالمشكورة هيئة نادي سبورتينغ جربة لدعمها للتربص هذايا، باش نكتشفوا فيه الفتيات اللي احنا اكتشفناهم سابقا، لكن باش نزيدوا نقربوا لهم اكثر، لعل نلقاو فيهم ثمره اللي باش توصل للمنتخب. وثم تو مقابلات جاية ولا؟ ان شاء الله توا معناها كما قلت لك هذه بادره اولى، ان شاء الله تتلوها تربصات اخرى ومشاركات اخرى. والله تربص الفريق الوطني، الفريق الجهوي الوطني، سعينا عليه باش يوصل في جربه، خاطر عندنا احنا 12 البنية مشاركين في التظاهرة هذه، وانا فرحان ياسر اليوم خاطر اول مرة تصير في الجنوب، اصلا في من قابس جاي جت في جربه، اول مرة تصير في معناها عندنا 12 فتاة من جربه. 12 فتاة من جربه من 2008. هذا الفضل يرجع للخدمة نتاع العناية بالشبان، والمدام سميرة المساعدة هي الممرنه نتاع الفريق، يعطيها الصحة وصحة الابدان، و déjà هم مترشحين لل demi-finale وال finale ان شاء الله بقدره الله. ان شاء الله بالتوفيق، ونعرفك شي محسن قاعد تقوم بمجهود كبير برشا باش خاصنا وتشجع فيها الصغيرات. صحيح، انا خليت انا فرع الشبان خليته en charge خاطر نؤمن بهم اللي هم عندهم عطاء كبير، وجربه راهو فيها matière كبيرة، وان شاء الله ديما منورين جربه. سميرة مساعدي، مدربة فتيات مركز النهوض بالرياضة سبورتينغ ودنيويات سبورتينغ. انت حكينا على البنات اللي مشاركين في الفريق قومي. تم اختيار 11 طفلة في الفريق الجهوي هذا. وشنو هو تربص هذا قداش يدوم؟ 3 أيام، اليوم ونهار الأحد والاثنين وثلاثة إن شاء الله. عندنا ما شاء الله مجموعة باهية في الدنيوات، وعندنا زادة صغريات. الحاجة اللي نقصتها هي الدعم، بالحق سبورتينغ ناقصها برشا دعم مادي، وماذا بينا زادة في صنف الفتيات ماذا بينا مسؤولين يجيو يعاونوا، يقفوا أولياء يقفوا لبنياتهم، خاطر ما شاء الله عندنا بنيات ما شاء الله ينجموا يكملوا يوصلوا، علاش لا نشوفوا نهار آخر بنياتنا في المنتخب الوطني. وما شاء الله عندنا تو في جربة قريب 12 طفلة، معناها ما شاء الله، معناها juste معناها ناقصين شوية دعم، معناها دعم وشوية لهوة. هي سبورتينغ جربة بالأساس راهي كانت مهتمة بصنف الذكور بارك الله فيهم، كي راهو عندنا بنيات يتخرجوا من مراكز النهوض ما شاء الله وما يلقاوش من بعد باش يكملوا. ان شاء الله الناس أهل جربة هما راهم المعين بالأمر، هما جاوا يعاونوا بنياتهم ويدعموا هالجمعية، جمعية على قدها ماديا، أما قاعدين يعملوا المستحيل باش يوفروا كل شيء. déplacement ات ما عندنا حتى déplacement ما مشينا له، الكل مشينا له، ما نعملوش احنا match forfait وكل شيء. شيء، ومسؤولين كل بارك الله فيهم. ونحب نشكر بالاساس سي محسن عنان، واقف مع البنيات، اي حاجة انا نطلبها يوفرها، بارك الله فيه. ونحب نشكر زاده زوجي معز ريحان اللي مساندني في كل خطوة معايا. شيماء خلف، مكور في جربة، في سبورتينغ جربة، عمري 15 و minimes. قداش وقتاش عيطوا لك l'équipe nationale؟ الماتشات اللي فاتوا. قداش عندك معناها؟ يمكن شهر هكاكا. وشنو الاجواء في l'équipe nationale؟ محلاها. نيروز الغالي من جمعية لما الرياضي بجبنيانة، جيت لهنا كعنصر من عناصر المنتخب الجهوي، وإن شاء الله نكون نهار آخر في المنتخب الوطني. وشكر خاص للجربة على استقبالنا، وشكر خاص زادة لسي فيصل الحصاير على تأطيرنا. بلقيس سليمان من الحامة، من الجمعية الرياضية النسائية بالحامة. وقتاش عيطوا لك l'équipe nationale؟ المهم 3 أيام هكاك، 4 أيام. قداش عندكم في تربص في جربة؟ اليوم أول نهار. ونشكر سي هشام الأسود خاطر معناها هو اللي وصلني للمرحلة هذه، ونقدم تحية لأهلي والناس الكل اللي يحبوني. ريام القلال، عمري 14 سنة، من صفاقس، كنت نترينا في جمعية رياضية نسائية بصفاقس، وتويكا اختاروني منذ 4 أيام باش نترينا في l'équipe على المحلاه. أيوه. وشنو الطموح نتاعك؟ نكون في l'équipe nationale ان شاء الله ونحقق طموحاتنا. بالنسبة لكرة اليد معناها مغرومه بها، تعجبك؟ اي تعجبني على الاخر، مغرومه بها، كي ما جيش مغرومه بها راني ما نشجعوا فيك الاهل ولا؟ اي bien sûr. نحب نشكر مسيو فيصل، ونحب نشكر مدام وفاء اللي ترني فينا في الجمعية الرياضية النسائية بصفاقس. كهو.